السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء الأنوار عليكم حبيباتي الغاليات، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا البنات. يا حبيباتي جيت وجبت لكم موديلات ما شاء الله تحفة تحفة عراسي، مادام درك جاي الصيف وجايين المناسبات وجايين العرضات، موديلات تحفة بين العراسي بين العرضات بين المناسبات الخفيفة. البنات أنا ما نطولش عليكم المقدمة ونبداو الموديلات مع بعضنا. شوفوا لي البنات هذا الموديل روعة روعة، شوفوا كيف قد ما هو simple البنات، قد ما هو تحفون وجميل جدا، مخدوم بالساتان لهنايا كما راكم تشوفوا. اما هذا راهو مخدوم بالدان من تحت ومعدي عليه بالطرز ومعمر ب les perles. شوفوا روعة روعة، شوفوا من الخلف نتاعو من تحت جاي كلوشة البنات، جاي بال fermeture وبهادوما الشبشوبات اللي في الدرعين كما راكم تشوفوا. موديل روعة روعة وفيه عدة الوان يا البنات. كذلك نزيد نجيو لهذا الموديل، ها هو نفسه ولكن بالوان مختلفة. شوفوا لي موديل نتاعو جاي هنايا في الدانه البنات japonaise. شوفوا موديل تحفة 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 بناتي 100%، تاع مناسبة تاع عرس تاع سهرة خفيف، اللي ما يحبوش التغنجيق وما يحبوش الحاجة معمرة ياسر. شوفوا لي هذا الموديل راهو تحفة. شوفوا لي تاني هذا الموديل في ال marron هو نفسه جاي تاني في الساتان البنات. وقولوا لي البنات في التعليقات من خير جاكم تاع في الساتان او في الدان japonaise، اعطوني رايكم في التعليقات. شوفوا الموديل هذا في الساتان روعة روعة البنات، تحفون. كما قلت لكم البنات هذا الموديل راهو فيه عدة الوان. شوفوا لي تاني القندوره نتاعو خدمناها ب style قندوره مش style قفطان. شوف كيفاه جاية تحفة، جاية في الدان موديل ما شاء الله البنات. البنات خياتي حبيباتي اللي ما اشتركوش بالقناة اشترك وفعل الجرس فماش راكي تستناي باش يوصلك كل ما هو جديد بقناتي. اما المشتركات الغاليات ما تبخلوش عليا بال like، ما تبخلوش عليا بتعليقاتكم فضلا وليس امرا. شوفوا لي تاني هذا الموديل راهو موديل روعه روعه تاع مناسبة خفيفة هكا، عرضه تاع طهارة تاع سهرة خفيفة البنات. شوفوا موديل روعة روعة، وكذلك بناتي مايل البناتي. شوفوا التحفة يا البنات، جاي robe style قفطان هكا حلو ياسر، موديل ما شاء الله في الساتان. كذلك تقدري ديريه في الكراب عادي يصلح ويجي واقف ما شاء الله، فيه عدة الوان. هذا راهو ال vert، شوفوا لي الموف ديالو روعة يا البنات. البنات هدايا راهو معمر غير ب les perles، وهدايا au galop لهنايا. شوف معمر ب les perles برك، لكن موديل جميل جدا البنات. شوفوا تحفة تحفة تحفة. شوفوا لي الابيض ديالو، دائما الابيض يجي مطبوع. شوفوا روعه. الذراعين courbages فيهم هنايا شوية تاع les plis باش جاو متحوفين ومرفوعين. روعه يا البنات، موديل ما شاء الله حقا والله تحفة هذا الموديل. قد ما هو شوفوا البنات قد ما هو simple قد ما هو جميل جدا. الحاجة ال simple الخفيفة وتجي ظريفة حلوة ما شاء الله. شوفوا لي تاني هذا الموديل تاع قاعدة خفيفة هكا ولا عرضه، جاوك الضياف ما على غريده ولا. شوفوا الموديل ال simple جاي في القطيفه، يجيك تاني في الكراب البنات، معمر بالسمسم برك، وجاي الدير عفوا الحزام في الفولار. شوفوا معمر غير بالعدس برك. هذا يا البنات راهو العدس هنايا كما راكم تشوفوا، هاني نقرب الصورة، راهو العدس عادي كما نقولوا العقاش عفوا مش العدس. ها هو معمر وهذا راهو العدس عفوا السمسم هذاك اللي يسموه القصب، الجي شوية قصير، وهذايا اللي يجي خلاص les boules صغيورين وتعمري بهم les fleurs عادي. شوفوا قندوره ما شاء الله. شوفوا لي تاني هذا الموديل تاني راهو معمر بالعقيق كذلك. شوفوا التحفة عن قرب ما شاء الله. تاني القماش جاي في الكراب، تقدر ديرو في الساتان، تقدر ديرو حتى في واحد ال fibre européen، يجي كيما نقولوا مليح مشدود. موديلات ما شاء الله تحفونه، جاية بين اعيادي، بين عراسي، بين مناسبات هذوما تاع ختانه تاع الاخر. شوفوا لي هذا كذلك القفطان روعه روعه للعيد، للعرس، الشوفه عندك هكا عقيقة، هذوما المناسبات الخفاف. يشوفوا يحتاجوا هاد الموديلات الخفاف، الانسان باش ما يغنجقش روحه وما يكثرش على روحه. هذوما الموديلات ال simple يجيو روعه روعه، سواء على البنات او المتزوجات، ما عندهمش ياسر. موديلات روعه روعه روعه، وفيها كما نقولوا دائما نجيب لكم كل موديل نجيب لكم فيه الوانه باش تكون عندكم نظره على الالوان كيفاه تجي. كذلك شوفوا لي هذا الموديل اللي جاي في الساتان، كذلك شوف كيفاه متحوف البنات، معمر بالعقيق بالوان روعه. هنا شوفوا لي روعه، وجاي منا بالشقه كما راكم تشوفوا. شوفوا قاعدة فيه ولا تاع عيد ولا تاع مناسبة خفيفة هكا، كيما نقولوا عرضه بين الحباب، عرضه لدار عجوزتك، كانتي عندك عرضه خفيفة لحبابك تلبسيه هكا بين النساء، روعه روعه تحفة، يعطي يعني كيما نقولوا منظر جميل جدا. وقد ما يكون الحاجة خفيفة وظريفة قد ما تجي باهية. كذلك جبت هذا الموديل البنات لمحبات الطرز للمناسبات، هكا قاعدة تاني خفيفة، عيد، هكا عرضة، عرضوك، عرضتيهم، هكا يجي موديلات روعة. أما محبات القبائلي جبت لكم هذا الموديل. شوفوا البنات تحفة تحفة. البنات أنا نخليكم كملوا الفيديو مع بعضكم، أترككم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة.